شعيرة شيعية نصرانية. هذه الشعيرة أخذها الشيعة من القساوسة، وهو أن يقوم بابا الفاتيكان بغسل أقدام بعض النصارى متبركا بهذه القدم مقبلا لهذه القدم. شاهدوا. ومن يهن الله فما له من مكرم. نفس هذه الشعيرة أخذها الشيعة وقاموا بغسل أقدام الفرس والشيعة من الجنسيات الأخرى الذاهبون إلى قبر الحسين، ومع غسل هذه القدم تقبيل هذه القدم والسجود عليها مقتدين بالقساوسة. بحسين لك خيعونا خدام لحسين ويعرفونا. وآخر يمسك الجوال ليصور نفسه، حتى حينما يذهب إلى البيت يقول لأبنائه انظروا إلى أبيكم، تم تقبيل قدم أبيكم، يتبرك بقدم أبيكم، ويزعمون أن هذا دين. شاهدوا، هذا يصور نفسه برياء، والآخر يغسل ويقبل ويسجد على هذه القدم. في حكم ملال الشيعة أصبح مكان العراق تقبيل أقدام الفرس المجوس والتبرك بهذه الأقدام. شعائر شيعية أم وساوس شيطانية؟